السلام عليكم، ان شاء الله قاعد تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في القناة غليزانيه في فرنسا. اليوم راح ندير معكم هذا الخبز تاع les sandwichs، عمرته بالكبده، جاني بزاف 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 بنين، من قوة اللي عجبهم عاودته لهم الغدوه من داك. المهم في العجينة درت 3 كيسان فرينه، رشه تاع ملح، درت مغرف كبيرة تاع خمارة، مغرف صغيرة تاع سكر، ونص paquet خمارة تاع كاطو. ومن بعد ذلك خلطتهم كاع في رحبه ولميتهم بالماء دافي. ومن بعد ذلك زدت زوج مغارف تاع زيت، عجنت شوية العجينة وخليتها ترتاح. ومن بعد ذلك بعد ما ارتاحت قطعتها، درتها كويرات وخبزتها خبيزات صغيرين. وهنا الكبده تاعي درتها تتقلى مع شوية ما وشوية ملح. ومن بعد ذلك ما تقلت لي وغليت لي غاية طابت لي، عاودت غسلتها وعاود درتها باه ما يقعدليش هذيك la sauce تاعها الجاية، la sauce على بالكم بلي تبقى كحلة. المهم بعد ما طابت لي الكبده وعاودت شللتها وكاع، عاود درتها في المقله، قليتها مع شوية زيت، درت معها شوية ملح، شوية تاع حرور، مع شوية تاع حشيش، شوية تاع ثوم، وقليت مع البطاطا وزدتها معاها. وهنايا الخبز تاعي، الخبيزات هادوك بعد ما طلعوا لي طيبتهم غير في المقله عادي، ولا ديروهم في الطاجين، زعما ما يهمش، l'essentiel ما يديروش في الكوشة، في المقله ولا في الطاجين بالخف. و même كي يطيبوا تزيدوا ديروهم حمروهم على الجوايه شغل مع الحاشية كيما راني ندير انايا. ومن بعد لك بعد ما تكملوهم كاع كيما راهم وطيبوهم الخبيزات، حلوهم وعمروهم بهذيك الكبده اللي طيبناها مع البطاطا وكاع. واللي تبغوا تزيدوا مايونيز، تبغوا تزيدوا سلاطه، bon انا زدت معها شوية سلاطه شوية مايونيز غير في طوع البنه. البنه يا اختي، حنا نموتوا على البنه. المهم كيما راكم تشوفوا الخبز هنا جاني بزاف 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 شباب. ودوك نحط لكم الوصفة مكتوبة مع الاخر تاع الفيديو، اللي تبغي تدي الوصفة مكتوبة دير عليها غير capture وتديها. voilà هنا كيما قلت لكم حليت وعمرت، ومن بعد لك تقدموهم طيقوا تاكلوهم هكا parce que ما يجوش ناشفين. même الكبده تاعنا malgré راهي ناشفة بصح بنينه، ما تحسوش بلي ناشفة. واللي تبغي تزيد معها كاش la soupe ولا تزيد. المهم البنات هذه وصفه تاع اليوم، ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم، والى الملتقى ان شاء الله في وصفه واحدة اخرى، وشهيتكم في الجنة. ودائما نقول لكم المتوحمات اسمحوا لي. المهم رانا نديرو ال possible تاعنا باه نعطوكم la recette، باه كاش وحده هكا الله غالب ما عندناش كيفاش نطيبوا لها وندوا لها، انا نمدوا لك la recette يا اختي، شمري على يديك. هيا bye.